شوفوا منا. شوفوا ال commande تاعي ما شفتوها اليوم. وانا نوريكم هاد la chambre اللي راح ندير لها makeover. تعرفوا شحال نحب نبدل la déco. Donc هاد chambre عندنا لتحت فيها sanitaire et tout، هما يديروها maid room. Mais حنديرها حندير فيها واسمها machine تاع خياطة تاعي هنا. حندير me some ideas parce que عندنا une chambre فارغة تاعي الفوق درناها guest room، chambre تاع ضياف. كنت حندير الفوق على الاخر ومن بعد قلت non الفوق اللي نديروها chambre تاع ضياف، الفوق كبيرة ومن بعد نوريها لكم. Et هادي قلت نديرها بيرو تسمعوا ميرو يعيط الباب مفتوحة. Bref عطوني des idées. راني حاصله نحي la moquette ما نحيهاش، نصبغ ما نصبغش، حرت. واللي راح يغفل 29 سنة dans 2 jours. هاوليك anniversaire تاعو dans 2 jours. وشنو عندي؟ عاون بابا ماما، عاون بابا. Yes. خلي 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 بالعقل، شدوا برك شدوا دوروا. شوف ال jardin كيش راه. Bon j'ai commandé واحد ال balançoire مازال ما لحقوش ولازم نفرزوه. وشوفوا راهي الزوج mais ما كاش vraiment سخانه، ماهيش هذيك السخانه، مازال ما بداتش هذيك السخانه تاع الصح. راك مال في هذا الوقت تكون سخانه بزاف. Mais ça va. لازم نروح pépinière نشري quelques plantes parce que كاين اللي يبسو، ونشري هذاك ال fil vert اللي يجي من الفوق باش الشمس ما خلاص ما تحرقش الاخرين. Hi babies.